بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتني خالص من الفيديو اللي فات. جبت لكم فيديو جديد النهارده تكمله الفيديو اللي فات. طبعا كنا عاملين روتين حلو قوي في الاوضه بتاعه الليفينج دي. كنت شايله الكفرات بتاعه المراتب بتاعه الكنب، وكنت شايله الكفرات بتاعه الكوشن. كنت عامله فيها روتين حلو قوي. رجعوا له، مش عارفه على انهي قناه بالظبط. ساعات بتوه كده يعني، في مني بنزل هنا شويه وهنا شويه. فكنت عامله فيها روتين حلو قوي. المرة دي بقى بنفنشها بقى، هنعمل فيها ايه. كنت فرشه السجادة دي، قلت مؤقتا كده عقبال ما اخلص الروتين يعني وكده، وبعدين افرش السجادة اللي هي الايه اللي احطها على طول. ف نفضتها كده يعني تنظيفها على الماشي كده، هي نظيفه محدش دخلها خالص من ساعه ما انا ما خلصتها اخر مره. فبص بقى، كنت فاتحه بتاع اللهم صل على النبي اللي بتاع التلفزيون على تمثيليه راي وسكينه. بحب التمثيليه دي جدا. مين اللي بيحبها زي كده؟ التمثيليه دي لو جت 3 مرات في اليوم هفضل مشغلاها. كنت مشغلاها لجوزي الفتره اللي فاتت، لما كانت بتيجي بالليل كده. كان يقعد يقول لي: يا ساتر يا رب، انت وراكيش غير راي وسكينه دي، انا بخاف منك. فكنت بقعد اقول له: لا، ده انا بحبها قوي، خصوصا ايه، اسمها ايه، عبلة كامل وسمية الخشاب، كانوا متقين دورهم جدا. فبحبها جدا جدا التمثيليه دي. لو جت كذا مره في اليوم بقعد اتفرج عليها، حتى في الإعادة كده. بس أنا يا خسارة، أول ما فتحت التلفزيون لقيتها خلاص بتخلص يعني. بس عرفت هي بتيجي الساعة كام؟ بتيجي الساعة 7 على BNC. بتيجي الساعة 7 المغرب يعني وكده. فاستنيتها وكده واتفرجت عليها في الإعادة. هي بتيجي 3 مرات يعني، بتتعاد تاني الساعة تقريبا مش عارفة 3 الفجر ولا ايه، وبعد كده بتتعاد تاني الساعة 1 الظهر. فهتفرج عليه بردك الساعة 1 الظهر تاني. فمين اللي بيحب تمثيلية راي وسكينة زي كده؟ بس مسكت بقى الأوضة، كانت بتاع الترابيزة دي كان عليها كراكيب السنين الصراحة. حطيت كل حاجة في مكانها كده. والكراكيب بتاعتنا دي ما بتخلصش، معرفش ايه ده، مش عارفة. عيالي والله. بنتي كانت جايبة كل الحاجات اللي هي الصيني دي من قلب الضرفة اللي هي بتاعت الصيني. وكانت جايبه لي اللي هي الحاجات اللي هي بتتحط زي الانتيكات كده في الضرفه. لميتها لي كلها وجابتها لي هنا في الاوضه، فحطيتهم ورجعتهم تاني مكانهم. والبتاع اللي هي الحافظه تحت الترابيزه دي حافظه بتاعت سجاد. كل ما ادخلها اوضه ياسمين تطلعه لي، كل ما ادخل السجاد الزياده اوضه ياسمين تروح مطلعه لي. وانا طبعا الاوضه بتاعتي مش هينفع يتحط فيها حاجه، فمحطوطين ورا الباب كده. فقلت لها: طب تعالي كده عشان خاطر ترفعيهم لي على الدولاب بتاعك. هحط حبه على الدولاب بتاعي، بلبسهم اكياس كده وكفرات، وانا ببدل فيهم يعني. اللي بيتغسل بروح شايلاه، ولما حاجه بتتوسخ بروح حاطه ده مكان ده يعني. فقلت لها: طب اطلعي لي شعبطي لي كده بقى على السرير بتاعك، عشان خاطر ايه، تحطهم لي على الدولاب بتاعك وعلى الدولاب بتاعي. فكانت نازله رايحه الامتحان وكده، فراحت قالت لي: لا يا ماما، اما ارجع ولما ترجع بقى دي حلني بقى، عقبال ما تسمع كلامي وترضى تحطهم فوق الدولاب. يعني ما تحطهمش فوق الدولاب كده من غير اي كيس ولا اي حاجه، لا، لازم. عندي الكفرات اللي هي بتاعت المخدات اللي هي الفايبر دي، بتبقى طويله كده، بتبقى على قدهم يعني. فبلبسهم الكفر ده واروح ربطهم من فوق ومن النص، واروح حاتفاهم على الدولاب بقى. منين ما احتاج لهم اروح منزلاهم وجايباهم تاني. بس البتاع اللي هي اللي كل اللي عندي السجاد اللي هو الوبر اللي هو العالي ده اللي هو الشاج. فقلت لها، قالت لي: نفرشهم يا ماما قدام باب الشقه وبتاع. قلت لها: على الله تقولي لي فرشي حاجه في الصيف لحسن ده انا تهريت غسيل سجاجيد. بص بتاع الكبيرته دي بقى اللي انا كنت حاطاها في اوضه النوم، زرقاء كده، كتان كده، جميله ومشيتها تحفه ولونها تحفه جدا. فقلت احطها كده زي ديكوريشن كده على الكنبه، تدي ايه، حق ان بتاع الدنيا حلوه كده. واديت كل بتاع الديكورات على ازرقات كده. حطيت الفرو الازرق والشمعة الزرقاء والفازة الزرقاء وكده. وقلت ده غير يعني بتاع المكتبة دي. نفسي جوزي يجيب لها اللهم صل على النبي اللي هو البديل الرخام ده، واخلي حد يجي يعملها لي يعني، او هو يعرف يعملها والله. بس بديل الرخام ده للاسف ان هو ما بيجيش الا من العتبة. فمش عارفة يعني. الواحد عشان يجيب لوح لازم تجيبيه على العربية مخصوص. لوح مش عارفة، سمعت ان هو كان ب 850 ودلوقتي بقى عدى الألف وحاجة يعني. فهو جميل أملس كده، ويبقى تنظيفه حلو. بيعملوه كده وبيعملوا حوالين داير بتاع اللي هو الحلي الذهبي ده. بيبقى زوي ذهبي كده بيتحط حوالين المكتبة كلها. بيبقى شكله جميل جدا. عايزة اعمله بس طبعا هتكلف مبلغ وقدره يعني. فادعوا لي كده مورس وابقى اعمله. فطبعا كل ما اقول لجوزي على الحاجات دي يقول لي، يعني انت عارفين الراجل بيقول ايه في الحالات اللي زي دي. ابني الصراحة عشان لسه مجوزينه كده، هو لسه مخلف، وربنا يا رب يكرمه كده ويخليه بنته. بس خلص يعني على اليابس والاخضر اللي عندنا. فهو جوزي لسه لغايه دلوقتي بيدفع بيسد في الديون بتاعه الجواز بتاعه ابني. فكل ما اقول له حاجه يقول لي: كفايه عيالك عليا، اتلمي وكفايه عيالك عليا. فبتلم الصراحه، انا غلبانه. يلا منين من وسع كده بقى الواحد يعملها.
عشان هي يعني اصلا مش عايزه يعني ابيضها ولا حاجه. لا هو ابني كان مبيضها لي بس ما كانتش عاجباني الصراحه، فعايزه اعملها اللي هو بديل الرخام ده، اللي هو اللون اللي هو الرخامي ده. والحلي بتاعته تبقى ذهبي كده، تبقى شكلها جميل ان شاء الله باذن الله. هدعي ربنا، وربنا هو اللي خزاينه ما بتخلصش، وربنا ان شاء الله باذن الله يكبر بخاطري ويديني اللي انا عايزاه. بصوا بقى، صورت لكم المناظر كده الحلوه اللي في الاوضه كده عشان تفتح نفسكم على الترويق. شفتوا الاوضه بقى كنت داخلها كان شكلها عامل ازاي، ودلوقتي بقى شكلها عامل ازاي. بصوا بقى، وانا بالي من الغسيل كده فوطه وقعت على الدور الايه السادس، وبعد كده من الهوا راحت واقعه على الدور التاني. وبعدين بقى هتعملي فيا ايه؟ الست حطها لي، ما اعرفش كده ولا صاحبه الشقه يعني، حطها لي على الحبل كده عندها عشان خاطر تعرفني يعني ان هي وقعت عندي. بس هي واقعه بقى لها كذا يوم، بس انا مكسله الصراحه انزل اجيبها. فوطه كده يعني من الفوط اللي بتاعت الوش بتاعت الحمام. فالصراحه ابقى انزل اجيبها يعني في اي وقت وكده، انا مكسله انزل اجيبها. بس مسكت البلكونه دي بقى كانت فيها تراب السنين، وهي اصلا يعني جوزي عامل لي ليها ستاره، بس اللهم صل على النبي، الستاره وقعت من الهوا، وبعدين بتاع البلكونه موجوده اللي هي الماسوره بتاعتها وكل حاجه، بس عشان جوزي يطلع على السلم، عارفين ببقى ماسكاه كده من رجله ويقعد يقول لي انت خايفه عليا. اقول له يعني لو حصل لك حاجه يتهموني فيك، يقولوا انا اللي حدفتك من فوق. يقول لي يا سلام والله العظيم، بس عشان كده يعني انت مش خايفه عليا. فبيقعد يهرج وكده، بس هو قلبه جامد وكده، وبيبقى واقف على حرف السور كده يعني. بخاف يعني برضك لحسن التوازن بتاعه يختل ولا حاجه، وببقى ماسكاه كده من رجله لغايه ما يخلص. فالصراحه قلبي مش جايبني ان انا اقول له علقها لي تاني، لاني بيشحت اللي بتاع السلم من عند الجيران. السلم اللي عندي ده مايل ومفتوح كده بايظ، وقعدت انده على بتاع الروبابيكيا من شويه، يا بتاع الروبابيكيا يا بتاع الروبابيكيا، وانا ساكنه في الدور العاشر، واتنين قعدت ندهت لهم ولا حد فيهم سامعني. لازم انزل لهم الشارع كده عشان اندههم، عشان عندي حاجات كتير جدا في البلكونه عايزه اوزعها. بصوا الرملة قد ايه، الرملة دي من الرملة اللي جت بتاعت العاصفة. من ساعتها وانا قلت اما العاصفة كده تحن علينا وتخلص، 2 عاصفة جولنا ورا بعض، فقلت تخلص كده بس وانا بنضف يعني. الحمد لله خلصنا كده من الليفينج، وخلصنا من الاوضه اللي من الريسبشن، وخلصنا اوضه ياسمين مسكتها نضفتها، والبلكونه اهي خلاص مفنشه اهوت قدامكم. البلكونه دي عايزه اعمل لها عمره كده، انا بكره البلكونه بتاعتي، بكره البلكونه بتاعتي، بكره اي بلكونه. فالناس والله العظيم الناس بتتمنى البلكونات، يقولوا لي انت نمروده، بس انا اصلا البلكونه دي عندي مصدر للطاقه السلبيه، مصدر للايه، للتراب، مصدر للكراكيب. فبحس ان هي يعني ايه، عامله لي عبء كده على قلبي. بتاع الركن البازي الهادي ده بتاع جوزي متخصص في الكراكيب. يا ابن الحلال، الحاجه اللي انت مش عايزه اوزعها يقول لي طيب اياك بعد كده لما حاجه تتوسخ في الشقه ولا حاجه تبوظ في الشقه تقولي لي اعملها لي او صلحها لي، لما توزعي العده بتاعتي انا اشتغل لك بايه لما حاجه تعطل عندك. فبكتم وبسكت يعني، حرام يعني اقول له وزع العده وبعد كده صحيح نشتري عده او نشحت عده من عند الجيران. بس هو ده بس بتاع السلم ده انا عايزه اوزعه، عايزه اوزع الكرسي الخشب، على الرغم ان احنا ساعات بنحتاج له كده بنقف عليه، بس الحاجات دي كلها عامله لي كراكيب كده اهو. في بقى عندي كده اهو حاجات ورا التربو اللي هو محطوط ده، بواقي جبسون بورد كده، لوحده جبسون بورد. كل شويه اقعد اقول ايه، هجيب ستيكر اللي هو الرخامي ده من عند الراجل، وايه واعملهم زي ارفف كده بتتعلق على الحيطان، بيبقى شكلهم شكل الارفف بتاعت ايكيا بالظبط. هوريهم لكم، انا هفرجكم على نفسي بس اصبروا بس عليا. ارفف جميله كده هوريها لكم دلوقتي، مش عارفه هتظهر في التصوير ولا لا. عايزه اجيب لهم الستيكر اللي هو الرخامي ده، واروح حطهم معلقهم في اوضه النوم. بيتحطوا زي ديكورات كده، ارفف بيبقوا 2 تحت بعض كده، او ممكن يبقوا 3. بس انا الصراحة واقفة على ان انا انزل اشتري الستيكر ده، فادعوا لي كده ربنا ينفخ في صورتي واخد الخطوة الجريئة دي. مسكت التربو ده بردك نضفته كده من ورا ومن قدام، وكنست من وراه كنت عايزة امسح يعني ادلق مية كده بالجردل، بس الصراحة ما عنديش اللي هو المزروب ده. فلما صلى على النبي، المزروب ده كان عندي في شقتي القديمه كان جميل جدا، كنت اقعد ادلق ميه ادلق ميه، وبعد كده اروح لما صلى على النبي ايه زق الميه دي بالمزروب، كانت تبل الناس اي نعم وهما ماشيين، بس مش مشكله، المهم ان انا ابقى مبسوطه. لكن في الشقه دي بقى الصراحه نسيت اعمل اللي هي التوصيله اللي بتوصل يعني بيعملوا بلاعه كده في البلكونه توصل لغايه الحمام، بس انا نسيت اعملها الصراحه. فخلي قلبي جامد كده هو بقى وايه، وخلي يعني قلبي جامد كده، واطلع جوزي يعلق لي. انا هجيب بقى ستاره زي الستاره هوريها لكم في اخر الفيديو دي، عشان الستاره التانية حطها في قلب الفرن، اللي هي مش عجباني بقى، ستاره مش شكل الستاره الاولانيه. فخليه يجيب لي ستاره شكل الستاره اللي هي متعلقه دي، واقوي قلبي كده وخليه يطلع على السلم ويركبها لي. الفرن ده بقى عامل لي زي العمل الراضي كده، عماله اتحايل على جوزي يا ابن الحلال بيعه، مش عايزاه ويتصرف فيه. قاعد يقول لي لا هنحتاجه، لا هنحتاجه.
مضيق لي البلكونه وانا زهقانه منه، وعمال طول ما انا رايحه وانا جايه عمال يشبط فيا في سني كده من حوالين داير، وعمال يشبط في هدومي. وانا عماله بقى مسكت بتاع الشفشق كده وعماله ادلق على الناس، وهم ماشيين يلا الدنيا حر واديها ميه تديك تراوه. بس بقيت ابص كده واستخبى. بس الحمد لله مفيش حاجه وقعت على حد، انا بدلق حبات صغيره كده يعني عقبال ما بينزلوا بيتبخروا في الجو. غسلت بقى بتاع السور كده والسور الحديد كده بالليفه، بالسبونشه كده، وقعدت دعكته جامد لان كان بقاله فتره كنت مهمره البلكونه. بس الحمد لله رب العالمين لما عارفين لما نضفتها كده الهوا نفسه اختلف. والله اخش كده حاسه ان انا ايه، فرحانه كده بقى. البلكونه بتاعتي كنت بخش انشر فيها، كنت قرفانه منها جدا، بس كنت نفسي بقى اعمل الخطوه الجريئه دي. فالحمد لله رب العالمين خلصنا اهوت وبدأنا نفنش في الشقه. خلاص كده. هوريكم بقى بتاع الفيديو بتاع الليفينج كنت منزلاه لكم، يا رب ترفعوه لي. خلصت بردك، عملت فيه روتين جميل جدا، هبقى انزل لكم بس مقطع صغير كده في اخر الفيديو تشوفوا احنا عملنا فيه ايه. وادي اللي بتاع البلكونه كمان بفنشها اهيت. وحتى الازاز كمان مش هنساه، اللي بتاع الاوضه بتاعت ياسمين، بس عايزه اشيل الستاير عشان الستاير بتاعتها اتوسخت قوي. بس مش محرماني ان انا اشيلها، تقول لي طب ما انت تشيليها، انا انام ازاي في النور؟ فعايزه بقى اشيلها وكده وهي مش موجوده وتنشف، واروح معلقاها وهي مش موجوده لحسن بنت الاكابر هتعمل لي مصيبه. بس خلصت بقى البلكونه بتاعتي كده، شوفوا بقى الفرق بين النظافه وشلت الطاقه السلبيه اللي جواها. وجوزي بقى ايه بايت في الشغل، بس هيجي يفرح بقى، اما بيفرح جدا لما يلاقي النظافه على الجاهز كده. بصوا مسكت الازاز دعكته بردك بالليفه الاول، وبعد كده رحت جايبه حته يعني قماشه مبلوله كده، غسلتها كويس على الحوض. وغسلتها بحب اغسلها بالصابون السائل كده، وبروح ايه عصرها جامد وخليته زي الفل. وحتى المجرى كمان نضفتها من الناحيه دي ومن الناحيه دي. يلا فاضل بقى حاجات بسيطه كده، ناقص اوضتي بس، والمطبخ برضك شطبته في نفس اليوم اللي هو اللي انا عملت فيه الروتين بتاع اوضه النوم والريسبشن. قصدي بتاعه الاوضه بتاعه الليفينج وبتاعه الريسبشن وبتاعه البلكونه ده. مسكت المطبخ بتاعي برضك وشطبته، بس المطبخ بقى عايز العمره، عايزه عمره حلوه كده، بس شجعوني كده عشان ياسمين قالت لما اخلص امتحانات ابقى انضفه معاكي. انا يا دوبك بس غسلت المواعين وكان في مواعين كتير جدا كده، وغسلت الرخام وبتاع، وصفيت المواعين كده وسبته وخرجت وغسلت البوتاجاز. والفيديو الجاي بقى عشان الفيديو ده ما يطولش عليكم هنزل لكم الفيديو بتاع المطبخ. بس شجعوني كده بقى وايه وقولوا لي كلمه حلوه. بصوا بتاع المشيه دي انا كنت غسلاها على العيد الصغير، بس برضك بصوا غيمت ازاي مع اني عملتها على الناشف كده. بمسك الفرشه اللي هي بتاعت الفرشه اللي هي بتاعت السجاد اللي انا بغسل بيها السجاد، وبروح بلها كده بالميه اللي فيها رابسو دي، وبروح عاملاها على الناشف كده، بتطلع بقى كل الشعر وبتطلع كل الوبر والفتل والحاجات اللي لازقه فيها. بس بردك لازم اخليها تلمع كده وتبقى جميله. فمش عارفه، بفكر كده اغسلها على العيد الكبير، بس ما اشوف بقى الحاجات الباقيه هلحق اخلصها ولا اعمل ايه. وده بقى الروتين اللي انا كنت عاملاه لكم في الفيديو اللي فات بتاع بتاعه الريسبشن. كنت منضفه بردك وزقه الكنب ومنضفه تنظيفه حلوه، بس حبيت احطه لكم كده عشان تفتح نفسكم على التنظيف. يلا بقى خرجي الطاقه السلبيه اللي عندك كده وخرجي الكسل. لو عندك حبه كسل انا عارفاك ان انت انشط مني، انا بصوا انا اتنح واحده في الدنيا. فناخد طاقه من بعض كده، بتاع الفيديوهات دي بتدي باور كده للواحد، بيبقى عايز يهد الدنيا ويبنيها بعد ما يشوفها. فاكتسبي كده حبه طاقه من الفيديو الجميل ده، ولعت البخور بتاعي وخلى بقى ريحه الشقه جميله. يلا ما تنسينيش من اللايك بتاعك والكومنت.